بسم الله الرحمن الرحيم. قصيدة من عندي إلى عمام القضاة، إهداء إليهم كرمهم وطيبتهم، شجاعتهم، تاريخهم المجيد، سمعتهم الطيبة اللي رفعت عروسنا عاليا في بغداد، في ديار، في أي مكان موجودين فيه. ما قالوا العرب كل ديرة إلا رجال ديرة، وهم رجال كل ديرة. أقول أقصد شجاعة وكرم لو قلت يا قضاة، يعني قضاة العرب معروف مشهور، رفرف علم بالكرم ما يوم وطاه، عوز الريال ولا بالضيج مديون. يطيب معشر حداهم يطيب ملقاه، مضيفهم عامر هلا يرحب بالحضور، والنجر يوم يدق أطرب بغناه، والبندلة وخدرك من هيل وعطوف. النجر يوم يدق أطرب وغناه، والبندلة وخدرك